هلا هاي الصراحة عيد. هاي صباح الخير، اليوم عيد. هاي ليك. قلت لهم أنا. هيك غسلت راسي ولبست. أنا غسلت راسي. ايوه علي غسل راسه. ليكو ليكو ليكو. هلا راسه بحمام. خلينا اعمل لك ترند. طلع طلع. لسه ما مشطت شعري، رح مشط شعري وبرجع لكم. هلا رح نقول لكم hi guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير، ورجعنا لكم جديد فيديو اليوم. أول شيء رح كل عام وانتم بألف خير، ألف ألف خير يا رب، ينعاد عليكم بالصحة والعافية. وإن شاء الله هيك كل سنة كمان مثل هيك كل سنة راح نقلكم إنه هيك تتجمعوا بأحبابكم وأولادكم ومسائمكم أهلكم. guys هذيك السنة قلنا هاي السنة، وهاي السنة عم نقول السنة الجاية. يلا إن شاء الله. ولا تنسوا، وقبل ما نبلش فيديو لا تنسوا، لا تنسوا حطوا like، تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شيء. يلا ذوقكم أحلى شوكولاتة. ليك one. guys ليك هاي، guys أنا أكثر شيء بحب هاي الشوكولاتة. وهاي ليك شوفي بقلبها. والله كثير طيبين. خذي خذي. خلاص guys هلا رح اروح افرشي اسناني وبرجع. ليش guys؟ guys ليكو عم جهز حالنا نروح على guys شوفوا، guys ليكو. guys ليكو شو أخذنا. هاي شو نروح نحن نصور حالنا. هاي لسه بنزود حاله. guys يعني بتعرفوا بالبحر يعني شو ناخذ، يعني شو. guys هلا بدنا نروح نعايد بيت عمي. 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 عم عمي. guys هلا الساعة 11 12 بدنا نروح، لأنه هلا كثير شوب ويعني ما في لسه حدا رح يروح على البحر. 12 مش رح نعايد مع guys هاي بنت خالتي. هاي المريضة تيتي. هاي لقلك ما حلوة. لا لا. أنا بدلعها أريكا. انشروا على اليوتيوب قولوا لها الله يرحمك. لك شو الله يرحمك؟ شو؟ الله يشفيكي. الله يشفيكي. الله يرحمك. لا هاي بنت guys ليكو رح أعيدها. guys guys وانت بخير. اختي اختي. guys ليكو هنيك كلهم عم. خدي سولي انت وآلي. شو بدي اسوي؟ ليكو guys ليكو عملت غزل غزلة. حطيت يا الله لسه نسوي لي ساعة أو يا مرحبا صباحي المي منزوعة خايف يذكر الضواحي والحلوة. هلا عم ناكل. رجعنا بس إذا أكلنا بنرجع لكم. بس هلا راجعين على البيت. وعلي بده ينام، يعني لسه عم يلعب بالموبايل، ونحن لأنه اليوم هلكنا كتير، لعبنا وانبسطنا وأكلنا وشربنا وعملنا كل شيء. وليك راف كمان هون، ليك جايز صار خطوطنا كله أحمر وتحت عيني. وهلا راح نقلكم وين وصلنا لهذا الفيديو. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة فعلوا الجرس ليصلكم كل شيء جديد. جايز هلا راح اقول انه صحي لكم. يو والله تعبنا اليوم كتير، وكمان راح اقول لكم كل عام وانتم بألف خير. ايرو وينعاد عليكم بالصحة والعافية. يلا bye، بنحبكم.